قلنا عندهم دي دون اللي هما دايرين بحال ديك كروشي. دوك لي دون كاينين في ديك لا كافيتي بيوكال، كاينين في ديك الفونتوز، هما اللي كيخليوها باش انها دير لا نوتريسيون ديالها. دوما لو رول ديال لي دون، لي دون لو رول ديالهم بحال كيديروا بحال ان كروشي باش كيلتصقوا مزيان على داك ليسبيس، هما كيخليوهش انه يهرب صافي، كيبقاو فيه، كيبقاو لاصقين معاه. وفي نفس الوقت داك هاد ليسبيس هاد الميكسين انا كيبقى يسوسي لو سون. لي اسبيس ديال السيكلوستوم غندخلوا لي دو فامي قلنا فيها الميكسين ولون 3. بالنسبه لا فامي دي ميكسين ils ont une allure vers mi-forme. دونك عندهم واحد لا فورم vers mi-forme. اش كتعني؟ شنو قلنا البارح؟ قلنا ان اي حاجه كتسبق ديك لا فورم بمعنى ان ليسبيس La forme de verre. عنده لا فورم ديال لي فير، عنده لا فورم ديال لي بلاتيلمانت مثلا ديال لي فير دو تير. دونك فيرمي فورم. سون ماشوار ني فيرتيبر، ما عندوش لي ماشوار، ما عندوش الفك، ما عندوش لي فيرتيبر اللي هما دوك الفقرات اللي غيكونوا لنا العمود الفقري، ديجا هو ما عندوش. لي زيو سون سو لا بو. دونك لي زيو العينين ديالو كاينين في وسط لابو، عنده لي زيو ماشي بحالنا خارجين، لي زيو عنده في وسط لابو. فهمتوا هاد في وسط لابو؟ تفهمات في وسط لابو ولا ما تفهماتش؟ دونك مبروتيجيا. علاش راه كل حاجه بقى تسول علاش؟ الا ما كنتيش كطرح لا كيسيون ديال بوركوا ما غاديش تفهم لا بيولوجي ولا نامبورت كيل سيونس. بوركوا علاش عنده هذا، علاش عنده هاد لابو دي نو، علاش عنده لابو فيه البوال، علاش عنده لابو فيه لي فانير كومبلي، علاش كيدير واحد لا سيكريسيون مثلا، علاش كيدير كاينين دي زيسبيس اللي هما سون فينيمينوز ou qu'il y a des espèces volumineuses كبار، كاين دي espèces géants، des espèces petits، des espèces عندهم لو باك اللي هو المنقار، des espèces عندهم دي بوش، des espèces عندهم فونتوز. علاش ديما علاش نطرح لا كيسيون بوركوا، علاش عنده هذه، اش غيدير بها؟ مثلا عنده لا فونتوز، عرفنا شنو غيدير بلا فونتوز، سوسي لو سون باش انه يدير لا نوتريسيون ديالو ياكل. ما عنده هنا لي زيو سو لا بو، علاش؟ حيت كيكون هو ديما في وسط الارض. الا كانوا عنده العينين وهو كيتمشى في وسط الارض بحال لي فيغ دو تيغ غادي تعماو ليه. دونك علاش غيديرهم هو فوق لابو؟ واش فهمتوا كيفاش؟ وعلاش دايرهم داخل؟ ها شنو غيشوف بهم الا كانوا لازم ديالو لداخل؟ لا دابا هما كاين الداخل ولا كيشوف به. شنو كنت كنشرح دابا؟ معليش شوف. لا ولكن ولكن الا كانوا سو لابو غتكون شي حاجه الفوق اللي غتكون ترونسبارون باش انه بحال هكا ما عرفتش. بيان سور بحال هكاك تيكونوا باش كيبروتيجيو هما. هو هذاك باش ان هذاك لابو كيبروتيجيهم في وسط الارض، ولكن انهم ضروري غادي يكونوا ترونسبارون بحال لو كان اللي كاين عند الكروكوديل. الكروكوديل عنده لي زيو عاديين، ولكن كتكون ديما واحد لا مومبران كدوز على دوك العينين باش انه كيبقى يشوف تحت الماء. هو كيعيش على فين لي كروكوديل كيعيشوا في لي اوسوماستر، سوماتر عفوا سوماتر. دونك داك اللون مخوض، دونك ضروري كتكون واحد لا مومبران كدوز على داك العين. هنا كيكون واحد لا مومبران ترونسبارون باش انها كتخليه يشوف البخوا ديالو، كيشوف الفريسه ديالو، ولكن هو خارج على الارض، خارج على لو سول، ماشي في وسط لو سول، ماشي في وسط لو صابل. نكملوا.
واش بعدا مفهومه هذه تفهمات علاش كيخدعوا عينيه علاش دايرهم في وسط لابو وي مزيان واحدة مفهوم. مزيان دونك لا سول ناجوار اي كودال عنده اون سول ناجوار حنا فاش كنهضروا على لي زيكس على هاد ليسبيس هذا ها هو ليسبيس حاولوا تخيلوا هاد ليسبيس ها هو هذا هو ليسبيس هنا ها هو كي داير باش ما تبقاوش تخيلوا شي حاجه ما كايناش هذا هو ليسبيس على من كنهضروا هذا هو الميكسين هو هذا هو لا طيت ديالو عنده لا بوش ها هما لي دون عنده هاد لا طيت ديالو دونك قلنا كتكون على حساب لي فوا ها هو هاد ليسبيس شوفوا لا سوري ديال لا سوري فين حاطها هنايا هاد لا سوري هي هادي شوفوا ليسبيس فين كاين شتي كي كيخرج من واحد الكافيتي ولا واحد البور هو هذا ها لا فورم ديال لا تيت ها لا فورم ديال لو كور ديالو كي كتشوفوها انها فيرمي فورم انها الونجي وها لا بوش فيها دي دون كورني باش انه فاش كيشد البخوا كيشد داك الفريسه ما كتهربش منه كتبقى صافي فيكسي بحال هادو عنده لي دون بحال دي كروشي دونك هذا كوم ان ريزومي ديال لي لا فامي ديال الميكسين دونك نكملوا لا فامي ديال الميكسين في لو كور ونجيو نشوفوا الريزومي دونك فوق ما غادي نديروا واحد لو كور نجيو نشوفوا الريزومي في كنا وصلنا قبيله وصلنا انه عنده واحد لا ناجوار كودال هي قلنا اخر ناجوار كتكون عند ليسبيس بحال اللي شرحت لكم عند لي بواسون الا رجعنا لهنا هادي هي ناجوار كودال هكا كتكون لا ناجوار كودال دونك هو عنده غير ناجوار كودال ما عندوش هاد لي ناجوار هادو هادي لا ناجوار دورسال هاد الناجوار بيكتور هي باش كيدير لا لوكوموسيون يخرج علاه من شنو هما دوك لي بواسون اللي غادي ياكلهم يتغدى عليهم هاد لي زيسبيس تعرف انهم عندهم ديك لاكو كتكون فيها ديك لا ناجوار كودال اللي كتاسيغي لينا لوكوموسيون وعندهم ديك ناجوار كودال اللي كتاسيغي لا لوكوموسيون لي موفمون زياده على هذه عندهم واحد انهم كيخرجوا غير باش انهم يتغداو دونك ils sortent que pour se nourrir ما كيخرجوا الا باش يتغداو دونك لي نوتريسيون ديالهم شنو هما لي بواسون لي بروا ديالهم شكون هما لي بواسون مالاد اولا لي بواسون مور علاش كيمشيو عند لي بواسون مالاد ولي بواسون مور حيت هما اللي ساهلين ليهم باش انهم يديروا لا بريداسيون ليهم هما اللي ساهلين ما كيكونوش فيهم لي موفمون بزاف دونك مريضه ديك لا بواسون مريضه ما قاداش انها تتحرك اولا ديك لا بواسون ماتت بمعنى ان هاد لي زانيمو عندهم واحد لو رول ديال لا décomposeurs ce sont des décomposeurs يمكن كياكلوا دوك لي بوتي بواسون دوك اللي كيكونوا صغار بحال لي كروفيت non les poissons malades ou morts les poissons malades ou morts donc كياكلوا كيتغداو على لي بواسون مالاد ولا لي بواسون ميتين morts qu'ils écorchent par succion et morsure دونك شنو كيديروا لهاد لي بواسون هذا كيشدوهم بديك لا فونتوز كيكروشيو عليهم دوك لي دون ديالهم كيشدوهم بديك لا فونتوز وكيبقاو يديروا لا سيسيون كيبقاو يصفوا لهم الدم بحال كنقولوا راك كتسف الدم ديال بنادم اولا ديك العلقه شي لو ميم رول ديال العلق فاش كيلصق على لابو ديال ليتر هيومان ديالك مثلا
كيبقى يصف داك الدم. لو ميم رول اللي كيديروا هاد لي زيسبيس، كيديروا لا سيسيون ديال لو سون باش يديروا لا نيوتريسيون ديالهم. زياده قلنا ils mangent également de petits crustacés اللي هما الكروفيت وهذا داك كما قلتي، و دي بوليكيت. لي بوليكيت هما واحد النوع ديال لي بلاتيلمنت، النوع ديال لي فيغ دو تيغ، حيت قلنا اصلا هذا الانيمال هذا كيكون في الماء، كيكون في لي صابل، كيكون في لو سول. C'est parce qu'ils mangent par scission qu'il a fallu un support solide pour l'attachement des muscles cartilagineux au départ, puis osseuses. Donc, comment est-ce qu'ils diront la nutrition par scission. هادشي اللي كيقدوه ما يديروا، داكشي علاش ما عندهمش لا ماشوار، دونك ما غيحتاجوش لا ماشوار، حيت ما غاديش يديروا، ما غاديش يبقاو مثلا يمضغوا، ما غيحتاجش لا ماشوار، ما عنده ما يدير بها. دونك لا reproduction et le développement sont mal connus. هنا بينا قال لك لو ديفلوبمون لا ريبرودكسيون ولا لو ديفلوبمون ديالهم ما معروفش مزيان، مازال ما عرفوش كيفاش كيديروا هاد لي زيسبيس انهم يديروا لا نوتريسيون ديالهم وكيفاش لو ديفلوبمون ديالهم وكيفاش كيديروا لا ريبرودكسيون. اون سي néanmoins que le développement est direct. دونك كيعرفوا غير شويه على هاد لي زيسبيس، هما انهم كيعرفوا ان لو ديفلوبمون ديريكت سيتادير ابسونس دو لار. دونك كيف لو بوتي ديالهم بحال لادولت، دونك ما كايناش لا لاف، ما كايناش اليرقه. دونك لو ديفلوبمون هنا اي ديريكت، وكنقولوا بينا لابسونس ديال لا ميتامورفوز. دونك لابسونس دو لاف سا فو دير لابسونس دو ميتامورفوز. دونك ما كاينش شي تطور كيوقع على ليسبيس، مثلا لو بيبي ديالهم اولا لو نوفوني ديالهم اولا لادولت، ما كاينش لا ديفيرونس، بحال اللي شفنا عند لا كرواسونس كونتيني عند الكريكي اللي هو داك عمي الحاج بالدارجه، كنقول له عمي الحاج اولا الجراد عند الجراد. كنا شفنا هاد ليكزامبل كنا شفناه في البارتي الاولى. دونك نكملوا. Donc l'absence de l'arbre, l'appareil bronchial est très différent de celui des vertébrés. Donc l'appareil bronchial est différent des vertébrés. Elle est constituée de nombreuses petites poches en forme d'oignon, contient des bronchies. Donc des poches, باش يديروا la respiration. واحد les poches. Donc les poches, la forme ديالهم بحال l'oignon. شنو هي l'oignon؟ هي البصلة. دونك عنده ديك لا برونشي سو فورم دونيون. هو عنده شنو قلنا في الاول؟ عنده 6 متر. دونك عنده 6 على اليمين وعنده 6 على اليسار. دونك هادو لي برونشي. لو نومبر دوريفيس برونشيال est variable selon les espèces. دونك لو نون est variable selon l'espèce. علاش قلنا هكا؟ حيت كاين دي زيسبيس اللي عندهم مثلا من 10، كاين من 10 حتى ل 15. الفا دو 10 à 15. دونك كاين دي زيسبيس اللي عندهم 15. عفاك واش ديك لا باغاي برونشيال هي باش كينقد بحال بغينا نقولوا على ديك الفريسه ديالو. لا باغاي برونشيال هي غادي تعوض لنا لي بومون باش كيدير لا ريسبيراسيون، ماشي لا نوتريسيون، لا ريسبيراسيون. لا نوتريسيون كيديرها بلا فونتوز، ولكن لا ريسبيراسيون كيديرها بلي برونشي. ومن بعد غادي نجيو وغادي نلقاو لي برونشي ما غايبقاوش، كاين دي سبيس ما غايبقاوش عندهم لي برونشي حيت غادي يخرجوا على الماء. دابا حاليا كنهضروا على لي سبيس مارين. دونك غادي يكونوا دي سبيس اللي هما تيغستر، ما غيبقاش يحتاج لي برونشي، غيولي يحتاج لي بومون. بحالنا واش حنا غادي نحتاجوا لي برونشي؟ ما يمكنش، حيت حنا ما كنعيشوش تحت الماء، غادي نعيشوا في لا تيغ اللي هي فيها الاكسجين، والاكسجين اللي هو حنا اون كونتاكت ديريكت مع الاكسجين. ما كنحتاجوش نطلعوا حتى نخرجوا على الماء باش
نديروا لا ريسبيراسيون حنايا اون كونتاكت ديريكت، دونك ما غنحتاجوش لي برونشي. اللي كيحتاجوا لي برونشي هما هاد لي زيسبيس هادو اللي هما ماغان، وكاينين غنشوفوا نوصلوا لي زونفيبيان اللي هما دي زيسبيس ماغان اي تيريستر. دونك هادو عندهم بجوج، عندهم لي برونشي وعندهم لي بومون. دونك ايتاب بار ايتاب حنا غاديين على حسب ليفولوسيون. دابا هادو ما عندهمش، قلنا في الاول ما عندهمش لي ماشوا، غنوليو نقراو على لي زيسبيس عندهم لي ماشوا. هادو قلنا في الاول ما عندهمش لي فيرتيبر، غنقراو على من بعد غادي يجيو دي زانيمو عندهم لي فيرتيبر. وهنا قلنا بان ما عندهمش لي مومبر وما عندهمش لي بوال، ما عندهمش لي بلوم، ما عندهمش لي دونك لي فانيق اون جينيرال. غادي من بعد غادي نجيو لواحد ليطا ديال ليفوليسيون، غادي نلقاو هاد لي زيسبيس كل اسبيس باش شنو ولا عنده، شنو تاباريا، شنو ظهر عنده. دونك حنا غاديين على حسب ليفوليسيون. دونك مفهومه هاد القضيه هادي؟ وي مفهومة. وي مفهومه. نكملوا. L'appareil bronchial est très différent de celui des vertèbres et il est constitué de nombreux petits poches en forme d'oignon contenant les bronchies. هذه هي اللي شرحنا دابا. دونك لو نومبر دوريفيس دو برونشي اللي هما دوك الفجوات ديال لي برونشي قلنا فاريابل سون لي زيسبيس، حيت كل اسبيس مثلا هاد لي فامي ديال الميكسين راه فامي. فاش كنسمع فامي راه فيها لي جونغ وعاد فيها دي زيسبيس. دونك هنا جينيرال ما راه داك الغيكوف جي اون برونشمون سون برونشمون سوبر كلاس كلاس سو كلاس super famille, famille, sous-famille, infrafamille, et genre, ordre et genre ou espèce. Donc, il y a famille, donc la famille, il y a des genres ou des espèces. Donc, sont variables. Elle va de 10 à 15, من 10 ل 15 de deux côtés. من طبيعة الحال.